الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا رحمن تعاليت يا رحيم، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مالك تعاليت يا قدوس، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا سلام تعاليت يا مؤمن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان، ثبت قلبي على الإيمان، نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا مهيمن تعاليت يا عزيز، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا جبار تعاليت يا متكبر، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا، ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا، وأحسن الختام إن رحلنا. وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا خالق تعاليت يا بريء، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا وهاب تعاليت يا رزاق، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان، ثبت قلبي على الإيمان، نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا فتاح تعاليت يا عليم، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا قابض تعاليت يا باسط، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا علي تعاليت يا كبير، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا، ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا، وأحسن الختام إن رحلنا. وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا معز تعاليت يا مذل، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا سميع تعاليت يا بصير، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حكم تعاليت يا عدل، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا
حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان ثبت قلبي على الإيمان نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا لطيف تعاليت يا خبير، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا حليم تعاليت يا عظيم، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا حسيب تعاليت يا جليل، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وأحسن الختام إن رحلنا. وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا رقيب تعاليت يا مجيب، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حفيظ تعاليت يا مقيت، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا واسع تعاليت يا حكيم، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان ثبت قلبي على الإيمان، نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا ودود تعاليت يا مجيد، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا باعث تعاليت يا شهيد، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا حق تعاليت يا وكيل، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وأحسن الختام إن رحلنا. وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا قوي تعاليت يا متين، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا ولي تعاليت يا حميد، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا محصي تعاليت يا مبدئ، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان ثبت قلبي على الإيمان، نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا معيد تعاليت يا محيي، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا مميت تعاليت يا حي، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات.
سبحانك يا واجد تعاليت يا ماجد بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وأحسن الختام إن رحلنا، وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا واحد تعاليت يا صمد أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان، ثبت قلبي على الإيمان نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا أول تعاليت يا آخر بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا والي تعاليت يا متعال بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وأحسن الختام إن رحلنا، وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا بر تعاليت يا تواب أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا منتقم تعاليت يا عفو أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان، ثبت قلبي على الإيمان نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا هادي تعاليت يا بديع بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا باقي تعاليت يا وارث بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا رشيد تعاليت يا صبور بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها، صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا رحمن تعاليت يا رحيم أجرنا من النار
بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مالك تعاليت يا قدوس أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا سلام تعاليت يا مؤمن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان ثبت قلبي على الإيمان نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا مهيمن تعاليت يا عزيز بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا جبار تعاليت يا متكبر بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وأحسن الختام إن رحلنا. وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا خالق تعاليت يا بريء أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا وهاب تعاليت يا رزاق أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان ثبت قلبي على الإيمان نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا فتاح تعاليت يا عليم بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا قابض تعاليت يا باسط بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا علي تعاليت يا كبير بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وأحسن الختام إن رحلنا. وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا معز تعاليت يا مذل أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا سميع تعاليت يا بصير أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حكم تعاليت يا عدل أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان ثبت قلبي على الإيمان نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله
سبحانك يا لطيف تعاليت يا خبير، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا حليم تعاليت يا عظيم، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا حسيب تعاليت يا جليل، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا، ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا، وأحسن الختام إن رحلنا، وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا رقيب تعاليت يا مجيب، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حفيظ تعاليت يا مقيت، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا واسع تعاليت يا حكيم، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان، ثبت قلبي على الإيمان، نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا ودود تعاليت يا مجيد، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا باعث تعاليت يا شهيد، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا حق تعاليت يا وكيل، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا، ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا، وأحسن الختام إن رحلنا، وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا قوي تعاليت يا متين، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا ولي تعاليت يا حميد، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا محصي تعاليت يا مبدئ، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان، ثبت قلبي على الإيمان، نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا معيد تعاليت يا محيي، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا مميت تعاليت يا حي، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا واجد تعاليت يا ماجد، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا، ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا،
سبحانك يا واحد تعاليت يا صمد أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان ثبت قلبي على الإيمان نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا أول تعاليت يا آخر بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا والي تعاليت يا متعال بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وأحسن الختام إن رحلنا. وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا بر تعاليت يا تواب أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا منتقم تعاليت يا عفو أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان ثبت قلبي على الإيمان نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا هادي تعاليت يا بديع بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا باقي تعاليت يا وارث بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا رشيد تعاليت يا صبور بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا رحمن تعاليت يا رحيم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مالك تعاليت يا قدوس أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا سلام تعاليت يا مؤمن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان ثبت قلبي على الإيمان نرجو
سبحانك يا مهيمن تعاليت يا عزيز، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا جبار تعاليت يا متكبر، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا، ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا، وأحسن الختام إن رحلنا، وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا خالق تعاليت يا بريء، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا وهاب تعاليت يا رزاق، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان، ثبت قلبي على الإيمان، نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا فتاح تعاليت يا عليم، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا قابض تعاليت يا باسط، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا علي تعاليت يا كبير، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا، ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا، وأحسن الختام إن رحلنا. وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا معز تعاليت يا مذل، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا سميع تعاليت يا بصير، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حكم تعاليت يا عدل، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان، ثبت قلبي على الإيمان، نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا لطيف تعاليت يا خبير، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا حليم تعاليت يا عظيم، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. سبحانك يا حسيب تعاليت يا جليل، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا، ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا،
سبحانك يا رقيب تعاليت يا مجيب أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حفيظ تعاليت يا مقيت أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا واسع تعاليت يا حكيم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان ثبت قلبي على الإيمان نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا ودود تعاليت يا مجيد بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا باعث تعاليت يا شهيد بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا حق تعاليت يا وكيل بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وأحسن الختام إن رحلنا. وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا قوي تعاليت يا متين أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا ولي تعاليت يا حميد أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا محصي تعاليت يا مبدئ أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان ثبت قلبي على الإيمان نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا معيد تعاليت يا محيي بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا مميت تعاليت يا حي بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا واجد تعاليت يا ماجد بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وأحسن الختام إن رحلنا. وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا واحد تعاليت يا صمد أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان ثبت قلبي على الإيمان نرجو عفوك والغفران. لا إله
محمد رسول الله. سبحانك يا أول تعاليت يا آخر، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا والي تعاليت يا متعال، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنات. والله لولا الله ما اهتدينا، ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا، وأحسن الختام إن رحلنا، وأحسن الختام إن رحلنا. سبحانك يا بر تعاليت يا تواب، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا منتقم تعاليت يا عفو، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا غني تعاليت يا مغني، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان، ثبت قلبي على الإيمان، نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك يا هادي تعاليت يا بديع، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا باقي تعاليت يا وارث، بفضلك يا جواد أكرمنا بالجنة. سبحانك يا رشيد تعاليت يا صالح